أسلم أخو محمد. واش راك خويا عبد الرحمن؟ الله يهنيك. الحمد لله اللي لحقتك البرية يا أخو. الحمد لله كي وصلت بخير خويا عبد الرحمن. الله يرحم والديك. سامحني. سمح. كيفاش خويا عبد الرحمن؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. أسيدي هذه غيبة توحشناك. توحشك الخير إن شاء الله. تعرف باللي خفت ما لحقش بيك. الكروسة عملتها بيا. سبحان الله العظيم. ما حبشني. أوه. كيف الصحة خويا عبد الرحمن؟ ياك لاباس؟ لاباس الحمد لله أخويا محمد. تفضل خويا عبد الرحمن. يا أخويا محمد صار هكذا؟ ما كانش منها يا أخي، صاروا إخوة وخيك وبعد بحدك. اسمح لي نفهم خويا عبد الرحمن. شوف بعينك، الكرسي خرجوا مصارنه. والله ما قدرت نبدلو. راك تعرف الوقت. سامحني مال أنا غلبتني. يا أخويا عبد الرحمن. صح. رانا نستناو بالك يطلع لنا النمرو كاش ما تصح لنا سياره جديده ان شاء الله. اخويا محمد يا اخي زمان يا اخي كل حاجه ولات بالنمر يا اخويا. والماتريك 99000 999 واستنى دارتك بالك تصح لك. كيفاش حالة الغربه اخويا عبد الرحمن؟ هي تعرف اللي راح ولا بصح. قول لي واش من بنا خلا. We'll be right back.
علاش يا قليل الخير نسيت المكان وتبعت الغير منس الناش والولف صعيب نربع بفاش تلهب منهيب ما بغى يتهنى وانا في خيال ونستنى تقول طير تعلى راحوا هكي الخرين راح ولا قلبي وش من غنى غنى مرحومة غنى في بلاد سيدي عبد الرحمن انساني في حياته ما ظنيت بالحبيب اللي كان معي صديق انساني في حياته صار لي مثل الطير في قف صغير وفراش وحرير وديما دايق حالو نرجى لهذا التعصير ونرجى ايام الخير ونخلي
عبد ويبقي القمامه اللي يقوم لنا ندير ويقطع في الغير. انا بدلته للشجرة اللي ورقها دبالو يحوش يدخل البحر ويشوف ويشوف دخالو. بصح الماء مازال بارد. شوف ها نسهلو خويا دحمان. اسمح لي خويا محمد طولت عليك شويه. ما تعاودش هاد الكلام خويا دحمان كي العسل. تحب نكامبيو هنا بسم الله نروح نجيب كاش ما ناكلو وما طايصره ونرجع. لا ماشي قاش خويا محمد نسهلو كوستوك. يا هادي خير ان شاء الله. هاك يا خويا دحمان واش كاين؟ لبسونا القبقاب. اه يا خويا محمد سبحان الله العظيم. اه يا خويا محمد سامحني هادشي كلشي على جالي انا. يا خويا دحمان نسيت ياك البحر يملك ما حبش يخلينا نمشيو. كاينة من أخويا محمد هي بدات وضو كيفاه. ما تخممش خويا عبد الرحمن لو كيرجع واحد من المطار يحبس ويوصلك للدار باش تريح. لا لا أخويا محمد راسي وراسك في شاشية واحدة نقعد معاك يا أخويا غير أسلكنا من هاد الحصلة هادي. وصلك خويا عبد الرحمن. شدك بارد القلب. شوف ما حفنا شافونيش حسبني بوطو. ما تنواش يا محمد كل عطلة فيها خير. واش حبيب سخلك في الروضه حطوا لك القبطان وين بها؟ الباب الواه حلي بريت اللاجه توصلنا بالخط البوسطه. شكون راه معك؟ دحمان حراشي. اه خويا دحمان معليش مشتري يزيد يصبر باش يشرب الماء بارد. صح اخويا. اه يا دحمان سلكت ابو علام يوصلنا. مع السلامه اخويا دحمان. مع السلامه اخويا ابو علام. مع السلامه وليد بلادي. علاش هذا المنكر؟ قصروا تما وانا نستنى لهنا وقلت لها جا مطيشه في وجه الطريق. علاش؟ هيا لينا لحم بابكيه. صح يا سيتي اني جاي ما تسعفش. ما نطولش خويا عبد الرحمن قفزه للسونترا والبوسطه ونولي. اغلق الكروسه بالك كاش ما الله يسهل. معليش صاحبي يطلع من قدام. باش انا نتعمل ورا دراهم يوجد نتعمل ورا انا هنا نريح ودي واش عم. معليش يا سيدي.
هاك داخل لوديح يا رادي؟ علاش علاش هاك داخل لوديح يا منهم الياس ما نخلطهم وما ندير في فكري وسواس لكن انا بنيتي ما شافوش لحالي ما ننساهمش طول دنيتي علاش ما هم حنان
هذه يا قصيدي يقراوها في بريدي ونهار خلف دلتي ظهر البرهان. علاش هكذا خلوني حيران علاش علاش هكذا خلوني خويا دحمان طولت عليك شوية. ما جبت خبر بالوقت يا خويا محمد، كنت شيخ مع البحر. ما تخممش ربي يفرج. سبحانه العزيز. أنا جبت حويجي على كيف كيفك باش نجيبو الوقت، ما بدي يجيو يسلكونا. واش ميشت؟ ما يشقاش، وعلى شقيت روحك يا خويا محمد؟ الخبز راوي قرقش، قول واعطي لقلبك. سامحني يا خويا محمد، ماليش في حوالي. اسمح لي يا ام جاو خويا دحمان. ما كليت والو، والو قطع. نسيت نقول لك يا خويا محمد، ربي يحفى علينا. الحمد لله خويا الرحمن، هنا راك فرحتنا، حتى انا راني كيما انت. الحمد لله. كل وقت وقته خويا الرحمن. اسمح لي يا خويا محمد، فانت عامل مزيات وصلني للصغاره، راح نشوف العجوزه. كيما هو لك واد عمان، وصلك وين تعب. اسمع يا خيو، انت اربح اربح. زرد انت وصاحبك.
رانا وصلنا اخويا دحمان. ياك لاباس؟ الحمد لله يا اخويا، الحمد لله لاباس. الله يبارك السر يا اخويا. اما يا اخويا محمد نقول لك على خير يا اخويا العزيز، واسمح لي بزاف على هذا النهار هذا والصغير. هكاني لا الخير اخويا دحمان. الله يبارك يا اخويا. لا لا خويا دحمان. نعم. هذا شويه مصروف ما بيد ترفض روحك. ما كاش منها يا اخويا العزيز. قال لي مولاي ولا غير تديهم حلال. يا اخويا كيفاش حلفت ولا غير تديهم؟ صح يا اخويا كي حلفت. مالا الله يكثر خيرك يا اخويا، الله يبقى لك ستر يا اخويا. لا مزيان مالا، خذ هذه الحويجه هذه يا اخويا العزيز من صيبك. ما كاش منها يا اخويا دحمان. لا غير تاخذ اخويا محمد. صح اقول لكم ما تاخذهاش انت. ايه صح هي تبقى تفكيرها من عندك يا اخويا دحمان. هي بدات على خير يا اخويا محمد. اخويا دحمان سلامة. اسمع دحمان، هذا شحال نجوز ليك غدوة صباح؟ ما يشقاش يا اخويا محمد، على بالك بلي هذه مشغول مع الفاميليا وكذا، تعرف ما نجمش توالي. مالا نتلاقاو مع العشية؟ كيما تحب. وين واش من جهة؟ مالا في قهوة بربوشة. بربوشة، سبحان الله، مازالوا هذاك بربوشة لتحت هذا. مازالوا هو هو. الله يبارك يا اخويا مالا. مالي. إما لبقى على خير. صحة. تربح. تربح بسلامة رحمن. سلام. سلام. سمع الشيخ انا بدي نقرا. الله ربي نقرا يا اخي. هذا يقبل بالملم على بالك شيء. ما ديما وراك داخل علينا تجيبها معمره. الله يداوي الحليب. انا كاين هنا ثلاثه، زوج كبار وواحد صغير. ايوه. الله يهديك تحمل خير المزيه. اخويا هذه الخطره التاليه من هذه البلاد يا سيدي. قولي بالملام يا اخي. يا مالا عندك العقل. ربنا بركات. خليها هكذا. نخليها هكذا. خليها هكذا. خلي. قول لي ترى انا يا اخي. خدمت هذا باس. قول لي تشوف وين راح. خدمت ها هي. هنا. هاي هنايا. شفت. Thank you.
تعال يا اخي. هاي يمك بسم الله. خلاص يا شيخ. إلى مالك يا الباب. السلام عليكم. لا تحملوا. واش راك؟ واش راك يا الباز؟ بخير. هذه مدة الهرابة. وانت جيت يا خو؟ البارح صباح. البارح صباح؟ أنا عم. واش حاج الغربة عليه؟ ياك تعرف يا خو الباز رانا. حمزاك مع الوطار هاي لا الدنيا. ولا ولا ما. يا خير يا خو نعرف أنا نسمع احترام. إيه وأنت وراك الدور دوكا؟ تعرف خوك. كي الحوت إلا خرج من الماء يموت. شطوطي والحوتي صوتي. ايه نعم. تعرف التاكسيور واسمه ربي التاكسيور صح؟ ايه البارح هو اللي جابني بعد. ايوه هو يعرف المقام يعرف المقام هو يجيبك وتلاحظ فوق الواحد انت وياك يومي في ماخر قلبي ما انا سهل انا نطول شويه هنا يا. ايه في لما تربح الشيخ راهو هنا يا الشيخ راهو هنا انا. سلام اخويا دحمان صحة بارك الله فيك لاباس في الامان صحاب خير الحمد لله يا رب العالمين. أسلمك الحمد لله. عندنا بزاف ما شفناكش يا الحبيب. إيه هدي مدة سنين عندي مجرات ومبان نحكي لك. وقيل نسيت النصيحة اللي قلتها لك. النصيحة ديالي اللي قلتها لك. لا ما نسيتهاش يا البركة. على كل حال أنا درت عليها قصيدة. ماذا بك سمعني بها الله يسمعك بالخير. ما عليه ما يكون إلا بخاطرك. اسمح لي نرفد الوطار. خبي سرك يا لغافل وطرا حدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني كل دارو هذا الهدى يقول الجارو كل واحد زاد في خبارو بقوال كتير القلوب القاسحين غارو تروح القاع عليك حارو واحد ولا استحاب عارو رماوك بالدير مردو عليك السلام هادشي كله تو حرام دوامي تقب الرخم والحاسد خضير خبي سرك يا الغافل وطرا حدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني خبي سرك يا الغافل وطرا حدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني كلي ما قرا حسابو دار الامان في صحابو حتى فرغولو جيابو ورجع فقير استغلو بيه في غيابو قالو خليوه في عذابو انسالوه هو سبابو تكون صابي صغير ندم ما فاتش نبات كان جديد فنا ولا قدام نهار طوال فيه عام وهمو يكبير خبي سرك يا الغافل وطرا حدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني
ربي سرك يا غافل وطرا حضرك لا تبي تسرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودنيه صافي ربنا عطاله والنقص شوف ما جراله ارجع يخاف من خيال وحصل كشيدي ارجع ما يشوف شي قباله قلبه بجروح ما براله يبكي وينوح من افعاله وعداله كبير ما يهنى شي طول الدوام دخل في بحر الظلام مكار الملح والطعم بالك تسميه خبي سرك يا لغافل وما راح ادرك لا تبي يتسرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني خبي سرك يا لغافل وما راح ادرك لا تبي يتسرك للغير الناس طول الكلام والحيط بودني وصيتي وصايا وكان تكون في سرايا وبالعفو والعناية وسلاك الخير بعد بلاك مع بنايا لك الفهم بلا قرايا شوف خيالك في المرايا تشوف واش يصير يا النايم في قلبك حطي راسك يا كلاب دار اسمك في الزمام وتقراو عليه ربي يسرك يا الغافل وقرا قدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط مدير خبي سرك يا الغافل وقرا قدرك لا تبين سرك للغير الناس طول الكلام والحيط مدير عطيك ساعة يا الحبيب راك ميزان الله يبارك فيك يا البركة راني نسيت ما عطيتلك ثلاثاي لا لا صحة يكتر خيرك على كل حال أنا راني رايح ولكن أنا نعاود نرجع ونجيب لك اللوطار ديالي تسقمهولي الله يبارك يا البركة يرحم والديك إما لبقى على خير في الأمان عندك ما تلومني ولا تزيد في كلامك خليني على نيتي واشتغل غير مشغالك ما عندك ما تسني ما عندي من سنك يهديك الله عفني خود طريق ديالك وعلاش هكذا لقيت بيا هادي سبا ولا بليا وكان ديرني مزيان ساني من بالك صعيب يا الغلط وطويل لسانك تعيا ترجع في ندامه ويجيك نهارك انت هو اللي بنيت النصب
قبال حبابك انت هو سبيب شكون اللي عندي جابك كلامك ما يليق بيا وعلاش باقي تعس فيا ديك النظرة تشوف فيا طايح ميزانك يا الغالي معنا غلط وكتر حوالك شحال وانا معاك صبر وانت مازال علاش عليك هكذا تتخبى في خيالك فيك الحيلة مخبية يا الغافل ارض بالك فعلك قصيد وقصية ولسانك يستهلك يا وعلاش تدير لي خطية هكذا بكلامك قدر اربح اربح صحة دحمان اسلم اخويا عبد القادر الله غير اسمح لي اخويا دحمان والله ما عقلتك معليش اخويا العزيز واش راك دحمان وخا جيت الله يهنيك عندي يومين يا عبد القادر يا خويا هذه الخطره طولت علينا غيبه كبيره يا واش تعب الله غالب يا خو واش راك دحمان الحمد لله سيدي راك كبرت راك وليت راجل يا الله يبارك فيك خويا دحمان الله يبارك يا خويا راك تشوف رانا عقبال الخبزه يا دحمان إيه الله يعاونك يا وليد بلادي بصح عرض بالك نوصيك يا خو الله يبارك فيك جيب الخبزه ديالك على بالك بعرق جبينك واختك من الدخلات والخرجات اه والله والو يا خو يا دحمان الله يبارك ما نقول لك واسره من مساء الله بس بس والله غير منين داك نقصروا عليك الله يسلمك سلم عليهم بزاف الله يسلمك ما نقول لك بقى على خير آه ما تروحش انا خلصت الخدمه انا جاي يا مال الله يبارك يا خويا
الحاج. اسلم محمد. واش الطلاره خابزه؟ واش من خابزه غير كيما سلكت من الدردبة زوج سوايع من الحراش الباب الوادي نغميت قاعد راسك بقهيوة وربي يعمل تاويل. بربوشة أرى وحدة تحلى ومعقدة ومجمرة وتكون هندية. واش محمد النمرو غير كيما طاح لي مساك تكسر مزية فوق تبيع. يا الحاج انت مهني من هذا الهراج ربي يعطاك والحوس ساعدو يا اخويا محمد. واش اليوم راحوا؟ لا نخرج العشية على الستة. ما يخفاكش البحر اليوم راه مشقشق شو. واقيلا نلصقوا معك. هنا مادا بيا مرحبا بك ولكن شوف روحك انت. لازم نشوفوا دحمان. شكون دحمان؟ دحمان تاعنا. علاش راه هنا؟ ولا ما على بالكش بيه. ما على باليش. الحق البارح صباح. صحة يا الحاج خويا. لاباس يا صاحبي. أسلم هذاك مالك. أحسن كلامك يا سي الحاج خويا. وعلاش ماشي خويا الحاج؟ هذا مازال ما لحقتش بديت تقعد. دحمان. اسمح لي يا الحاج والله مازال قلت يا خويا. صحة. عسلامة واش راك بخير؟ وثلاثي مع الله غالب. إيه خويا الحاج كيفاش راهم واش راهم من صغر؟ راهم على كيف كيفك وراهم ديما يستسيو عليك. أنت راك مليح. لاباس الحمد لله زين. بربوشة هاي تشوف شكون جا هنايا. اهلا خويا دحمان. ايه عسلامة واش راك يا خو؟ هادي غيبة. الله يسلمك. لاباس. مازالك يا خو انت هو هو الله يبارك يا سيدي. وانت واش راك هادي غيبة؟ الحمد لله يا سيدي الله يبارك يا خو الحمد لله. شوف شوف دحمان وشوف خويا الوناس واش يشربوا شوف. اعطيني واحد تشينا. واش ميز دحمان؟ نخرجوا مع الحاجة هاد العشية. آية تفريشكي روحك وتنحي ضيقة الخاطر والغمة اللي راه في قلبك. إما لواش ميز خويا الوناس؟ كيما تحب أنا من عندي مشات. إما لا مشات. حسين راح لتحت خبرهم وقول لهم راه معندنا الضياف الليلة. ربعه يا الحاج راك نسيت الباز. مرحبا بيه يا سيدي. ايه على خويا الباس تلاقيت معه الصباح انا في باب جديد عند شي خارب ما سالو خلوي يا خويا. انا تسامحوني يا خوتي عندي موعد مع واحد السيد قال لي نجيب لك بياسات البابور ما لا العشيه. حسب الجمرة غير اللي كواته ما يعلمش بحالو إلا الكريم وحدو شحال صابر والدنيا علاش ما بغادو الزمان تبدل وعد شدو يصبرش وقلبو حاير ما يهناش وعقلو طاير خلى اهلو في الجزاير ما صفقاش دنيا نير كلنا يتمنى حاجة في حياته ما يطلعش نهارو والليل شهدو يا حليلو يجري ملحقش وقاتو تقول سعد وراقد ما بغى ينوضو
ما يستحس بالجمرة غير اللي قبال، ما يعلمش بحالو إلا القريب وحدو، شحال صابر والدنيا علاش ما تغادو، الزمان بدل وبعد شدو. وشقى خيامو رجع خيال خباه ظلامو، كي يهضر بقوى الكلام والناس عليه تغيلي، شحال شقى وتغير وحصل فكراتو، الهوى والريح النجي رافدو، ما يعرف شي هاد البلية منين جاتو، هكذا تقول العام في كتاب جردو، ما يحس بالجمرة غير اللي قواتو، شبان حسابو يتهنى ويرجع لحبابو، هادي مدة طال غيابو صاير روك الطيني، ما ينساشي لكن قبلو الناس فاتو، واحد قاري سرو لاخر حافظو، راه غارق في بحر والموجة داتو، ولا تقولي عسفي ظهرو يصيدو، ما يستحس بالجمرة غير اللي قواتو، دنيا يا شاردة لا إلا بغاتك ما تقولش لا لا، كل حاجة تولي مسهلة ويديك الخير، وهكذا يتمنى ومازال ما غناتو، يا حليلو اللي بحالو غايدو، شوف حالو يعطيك خبر شوف ذاتو، هكذا دخول العام في كتاب جردو، ما يستحس بالجمرة غير اللي حسب الجمرة غير اللي كواتو، ما يعلمش بحالو إلا الكريم وحدو، شحال صابر والدنيا علاش ما بغاتو، الزمان تبدل والوعد شدو، الزمان تبدل والوعد شدو. بارك الله فيك يا اخواتي، صحيح احمد. هاي الباس معنا كاش حاجة حنينة يا سيدي، دوقنا في ذاك الفلامينكو يا الباس. Thank you.
بزاف عليك يا الحاج بزاف. واش بزاف يا خويا دحمان؟ ربي عطا خيرو ربع كازيات، واش كاين فيهم؟ شويه قمرون وشويه دراهم. وانت نسيت الخير اللي وسيتو فيا ليه؟ الله يبارك يا خويا. اما واش تحب نقول لك؟ ما لا ما فيها حتى شي، حسن خليك وقع على خير اللي قا ان شاء الله. في الامان يا خويا. محمد شوف هادو يا مالا على بالك وكدايا، وبعد نزيد لك باش نخدمو الكرسي. علاش تقلقت في روحك؟ اخويا عبد الرحمن من بعد في غرضنا يا سيدي. الله يبارك يا خويا كيما حبيتي مالا. الباز شاف شاف قال الباز خلينا نبدو سيدي اذا كامل حنا بالبحر شنو هذا نشوف هذا شو هذاك الكروسه تبرق كل عروسه مزيه فكرتني عندي عرس هاد العشيه دار من دار عمي علي اللبان اللي خدام سينما نجمع يزوج وليده صغير مصطفى والعروسه منين نجيبها من المدنيه ونحطها على سيدي محمد ونضربوا دوره في البوسطه وطلع على سوسطاره حويجه هي يا اخويا دحمان يا اخويا الباز الباز وين رميلا واش خو هو اللي كامل بالبحر بركات فين الخيمه اخويا روح الدراري انا وانت الواو انا خليني في السوسطاره هي يلي ملوع بالمحبة والغرام مالك سهران على النجوم وحداني يا مدرشي سبب ضرك الخصام يا مدرشي سبب ضرك الخصام وإلا حب في قلبك دخلانيك يا مجرب بالعشرة والفراق يا مجرب بالعشرة والفراق بالله عليك عيد لي يا إنساني علاش العهد ما بين العشاق علاش العهد ما بين العشاق يفديك من خلو وعينا وغبانيك واش ندارك في الخدمة أخويا محمد يعطيك الصحة هي أخويا الصحة ليه هو اللي خدمها هذيك هي بدات واصل واش ندارك في هذه الغرده اخويا محمد ها هذه بلاصتها هنا اخويا محمد ها شوف انت قوسطوك هي واش فريتوها يا واش ندارك في الخدمه اخويا محمد هي بدات بارك الله فيكم شحال سالي خويا الناس خسارة عليك اخويا محمد وانا عمي علي ماشي حبيبي الله ينورك نسألو دحمان بقى على خير خويا دحمان لو كان نقولك على الحاجة ما تضحكش عليا خير ان شاء الله ساعة ساعة تحكم لي نجي ندوخ روحي هنا نضرب دورة ولا زوج بالطاكسي على الفوارة والبوليس حيني
يطوع فيا ويضحك. اخويا عبد الحمان الحزمون على سلامتك. واش راك؟ سلامتك يا خويا. واش راك يا خويا؟ على سلامتك. ريح خويا عبد الحمان ريح. على سلامتك يا سيدي. الله يسلمك. وقتها هكذا يا خويا. يا خويا عندي يومين ملي جيت هكذا. على سلامتك يا خويا. الله يسلمك. سبحان الله العظيم. الله العظيم غير البارح وانا نهضر عليك مع مصطفى. شوف سبحان الله. سبحان الله العظيم يا خويا. هكذا يا خويا. هكذا يا خويا. مرحبا بك. الله يرحمك. مرحبا بك يا خويا. الحباب ديالنا كل يفرحوا بمجيك. والله العظيم ما توحشناك. الله يتوحشك الخير يا اخويا العز. وانت كيفاش راك يا اخويا نور الدين؟ خير يا اخويا عبد الحمان. سؤال عليك. وانت كيفاش اخويا عبد الحمان؟ كاش فنون كاش جديد كاش؟ اخويا راهي ناشفه. ايام الخير يا اخويا ان شاء الله مازالهم ويعيا رب العالمين ان شاء الله ويفرج علينا ان شاء الله. سبحانه يا اخويا العز. اخويا عبد الحمان يهم الله. شوف غدا ان شاء الله راك معروض عندي ونديرو حطه ندندنا كيما تعرف ونقيم ونزاهد على حسب نجيك. اليوم كاين داك العريس نتاع وليد عمي علي اللبان. ان شاء الله ها نتلاقاو في السهره تما. او جا محمد. السلام عليكم. صحة الحاج. السلام محمد. السلام محمد. صحة العراس. كاش حلوة جبتها معك؟ والله والو. قهوة كحلة تقول قدرو وحبة مقروط اللوز مرة ومخلطة بالكاوكاو. كي خلطوا له الكاوكاو اخويا محمد لاباس. والله غير كان يديروا له عظمي بشماش. الزغر هي العشاء. شوف القفص ديالو. صحة الباز. صحة الباز. دائما خلوي. لاباس. دائما خلوي راك تعرف. واش هذا هو المقام؟ هذا هو المقام. هانتوما نسمع كلش بالراي باش انا كون يخطو علي راي ما تمشيش. نعم يا خويا هي بدات. انا ود حمان تخلوينا من قبيله. جبنا واحد نص ساعة في الحشاوش. مرحبا بكم. واشنو دزنا لك وما صبناكش؟ راك تعرفوك هنا ولا ايه؟ صح. ايه والله غنفكرها. ايه فكرها. سقسي على الفكارن. شبيب هذا نتاعنا حصل فيا واحد الحصلة يا خويا هشمنا منه. شوف الليلة عندنا سهرة هي. وين؟ الفوق في الجبال. ما قلت براني. لا لا سيدي غير احنا في احنا. شوف هذا جمع سفيح. ايوه وديك السمعة الصغيرة اللي يتبارها. شوف سيدي محمد شريف.
قبيله يا اللي توصل دار البيضاء. هذيك لي باويه هكذا. نعم هي بدات. ها وصبت العروس. هاك تشوف. تاع صغرنا يا خويا. تاع صغرنا يا خويا. يا حصاره. عمي الحاج. نعم. الجو ديالك. مرحبا بكم. دوزو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام اخويا. مرحبا بك. الحاج. الله يسلمك يا اخي. واش غير الخير؟ انا مغلوق من الخرجات ديال البال. وصلت من البلح خويا دحمان. لاباس يا خويا الحاج. الباس ما ظهرش. موشي مصاهر بالهضره تحت ما يفهمش. صافا. حاول. حاول حقها. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي سي هذه حتى مبروكه يا شيخ. اللهم صل على النبي. واش راكم؟ كاينه من هاي الحاج. السلام عليكم. يا الله. واش راكم؟ خويا دحمان. خويا الناس هو اللي نورنا الحطه هذه. ايه الله يبارك الله ينورك يا خويا الناس. اشي خساره في الحباب خويا دحمان. الله يسلمك يا خويا. والباز زاد ختمها. عمر ايوه صحيح ام جوم تاعنا تاع الحمى تقدر تجوزو السلام عليكم سام عندك كل شيء بركه تاع العرس الله يجعل ترضى وشهاده عليك السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وشيخ ما دارش يا سيدي. هاودي شوية وعيان سمحوا له ما قدرش يجي. لا بلا سلام بس بيكون. مصطفى هذا هو ولد عمي علي البال. يا إذا بكيت حد ما يفيدك